السلام عليكم مشاهدينا الكرام، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى يا ربي كلشي يكون بخير وعلى خير ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا الصورة، واحد الوجبة خفيفة ظريفة، غدا ولا عشاء اللي بغيتو، سهلة بسيطة. جيتي مزروبه ما فيك ما يبقى واقف في الكوزينة، ولا ما فيك ما تبقى واقفة في الكوزينة، يلاه دغيا دغيا غتوجد الوجبة ديالك، دايز لها الكلام ان شاء الله. كما كتشوفوا معايا عندي مطيشه، عندي الكفتة، عندي الثومه. يلا بقاو معايا باش نشوفوا التفاصيل. صافي غادي نتبلوا الكفيته ديالنا. بسم الله، نبداو بالملحه. الملحة كتبقى على حسب الذوق كل واحد. بسم الله، زيد شويش فتيوته ديال الابزار، انا ما كنكثرش. سكينجبير، الكيمون حتى هو ما تكثروش حيتاش مجهد، طحون على اليد كيكون مجهد تبارك الله. الخرقوم ما تكثروش ليقامه بزاف باش ما تغطيوش على المذاق ديال اللحم. غنزيد فتيوته الزويته بلديه حيتاش الكفتة عندي مطحونه على اليد، فيها فتيوته ديال الشحمه، ما فيهاش الشحمه بزاف. بسم الله. دابا كما كتشوفوا معايا قطعت الربيع. بسم الله. دابا غادي نخلط هاد المقادير مع بعضياتهم. كنت نسيت الثومه، ها هي كما كتشوفوا معايا. انا دائما كنسى شي حاجة ما يمكنش. ها هي حتى هي كندير واحد 3 ديال الفصوصه ولا 4 على حسب الذوق. صافي دابا المقادير ديالي ندمجوا مع بعضياتهم. بسم الله. غادي نكور الكفيته ديالي على هاد الطريقة هذه، سهلة. دابا كورت الكفيته ديالي كما كتشوفوا معايا، ها هي. دابا غادي ندير المقله سخون. ها هي الكفيته ديالي كطيب في المقله كتشوى، هانتوما كما كتشوفوا معايا. كنحولها شي لقامه بزاف باش ما كتبقاش على المذاق ديال اللحم. ها هي شوية الزيت هي اللي درت لها، ما زدتلاش الزيت نهائيا في المقله. كنخليها كتحمر من جميع الجوانب. نرجعوا معكم. كنجي دابا المطيشه ديالي كنحكها، ولا يمكن لكم تقطعوها غير رقيقه ماشي مشكل. كندير لها الفلفله حمراء، شوية ديال الكيمون، الربيع، شوية ديال الخرقوم. صافي هادشي اللي كاين، والمليحه ضروري الملحة، وشوية ديال الزويته. كنخليوها تشحر مع بعضياتها مزيان. غنزيدو عليها الكفتة ديالنا، بقاو معنا. حافاكم ما تنساوش الثومه، ضروري كنسى الثومه يعني من بعد كتفكرها. المهم هاد الوصفة هذه الثومه هي الرئيسية ضروري. ها نتوما كنخليوها تشحر على خاطر خاطرها. دابا كما كتشوفوا معايا المقيله ديالي تشحرت مزيان. غادي نزيد لها الكفيته. بسم الله، نزيدو الكفيته ديالنا. غنستفو الكفيته ديالنا على مطيشه. نرجع معكم. وهذا هو الطبق ديالي اليوم، كيجي رائع، جربوه ان شاء الله غادي يعجبكم، يجي رائع. دابا بغيتو تزيدوا عليه البيض زيدوا البيض، انا كنفضل نخليه هكذا ما نزيدو لا بيض لا والو. اللي كيبغي يزيد البيض يزيد البيض والزيتون. كيجي واحد الطبق خفيف ظريف مع الشليده، البطاطس، اش غنقول لكم، داكشي الرفيع. الوجبة رائعة وخفيفة ظريفة، والصحة والعافية. كيف ما كتشوفوا معايا كتجي رائعة، سهلة بسيطة، دغيا نوجدوها. هي كنتمنى تعجبكم، وإلا عجبتكم ما تنساوناش ب les j'aime commentaire، واللي ما اشتركش معنا في القناة ديالنا يشترك معنا. جزاكم الله خير الجزاء، وتحية كبيرة لكم داخل المغرب وخارج المغرب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.